السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. لانشون قاتل مأجور محترف ومحنك بيقف بعربيته قدام قصر مائي لأن هو جاله أوردر بقتل هانز صاحب شركة الألعاب الضخمة اللي تقدر بملايين الدولارات. وأثناء ما بيشوف شغله وبياخد جنية صغيرة بيشوفه لانشون من الشباك، وبكده اتأكد إن هدفه موجود جوه، وبيجهز سلاحه بكاتم الصوت وبيلبس وش علشان الكاميرات. وأثناء ما الحارس قاعد بيسمع صوت وبيلاقي الموبايل مكتوب عليه فيه قنبلة، وبيجري على الموبايل عشان يبعده لكنه بيطلع فخ ويخلص عليه لانشون، وبياخد منه المفتاح ويروح على غرفة المراقبة ويطفي الكاميرات علشان ياخد راحته، وبيباغت الحارس التاني ويخلص عليه بسهولة. وبيدخل لانشون على هانز ويزرع له وردة في راسه ووردتين في قلبه وسط مشاهدة كل الألعاب بتاعته، علشان هو محترف بيتأكد إن هانز مات فعلا، وبياخد العروسة كتذكار ليه. وبيركب الطيارة ويأكد مقتل هانز علشان يتم تحويل الفلوس. أهم حاجة في الدنيا الفلوس دي. وهو راجع في المطار بيشوف إن خبر مقتل هانز انتشر في الأخبار، لكنه بيلاحظ حاجة غريبة جدا. لعبة بتبصله شبه نفس اللعبة اللي شافها في مكتب هانز. ولما بيوصل بيته بيلاقي برضه لعبة تانية كانت في مكتب هانز ودلوقتي في مدخل العمارة، وبرضه بتبصله إيه القلق ده. ولما بيوصل شقته بيشيل العروسة مع كل التذكارات اللي جمعها من ضحايا السابقين، وبيقيل شوية بعد ما اتأكد إن الفلوس بقت في حسابه. بس فجأة جرس الباب بيضرب، ولما بيفتح بيلاقي طرد قدام الشقة، فبياخده جوه وبيفحصه كويس لا يكون قنبلة حطها أحد أعدائه. ولأن الفضول بياكله كده بيفتح الطرد علشان يعرف فيه إيه، وبيلاقي جوه صندوق جواه لعب من صناعة شركة هانز مع وجود هدية مجانية جواه، فبيفتحه بكل حذر. بس بيلاقي جوه مجموعة من الجنود اللعبة، وفي مروحيات ودبابات لعب. بالتالي بيعتبره مجرد وصله بالغلط فبيسيبه ويمشي. بس فجأة الصندوق بيقع. الله، ازاي ده ما كانش على الحرف اصلا. ولما بيقرب للصندوق بيلاقي كل اللعب اختفت. الله، ده الستاير كمان بقت تتحرك لوحدها. اللهم صل على النبي. والنور بينطفي لوحده وبيكتشف ان حد قطع سلك اللمبة. وفي وسط كل ده فجأة حاجة بتغزه في رجله، وبيكتشف إن هي بندقية بلاستيك صغيرة. بيتأكد خلاص إن الجنود اللي كانت في الصندوق هي السبب في كل اللي بيحصل، وبيوطي علشان يشوف مستخبيين فين، لكنهم بيفتحوا عليه النار. رغم حجمه الكبير الطلقات بتلسعه بس مش بتقتله، لكنهم برضو معاهم صواريخ. واحدة منهم جت في ركبته حرقته. بالتالي خلاص اتأكد إن هم رغم إن هم صغيرين قوي لكنهم خطر عليه قوي. بالتالي بياخد الجلابية في بقه ويجري على الحمام، ورغم ان الطلقات ما قتلتهوش الا انها مؤلمة جدا. وبيمسك مراية علشان يشوف بيعملوا ايه، وبيكتشف ان هما بيكسروا كل اللمض علشان يضلموها خالص، وفي صاروخ بينضرب ويكسر المراية. لكنه خلاص جاب اخره، فبيروح على مسدسه ويطلع لهم ويضرب النار على الكنبة، ويدخل المطبخ ويجيب الرشاش الآلي يضرب بلا هداوة. ورغم حالة الصمت بيكمل ضرب. ولما بيقلب الكنبة بيشوف جثثهم ومحاولاتهم ان هم ينقذوا المصابين وكأنهم جنود حقيقيين. ولانشون بيشوف ده باستغراب، ايه اللي انا شايفه ده؟ لكنه بيفوق ويبدأ يدوس عليهم زي الصراصير ويكمل هجوم، لكن بيكتشف ان لسه الحرب شغالة وبتطلع عليه المروحيات وبيهاجموه بوابل من صواريخ قوية جدا بتخليه يتراجع بسرعة للحمام. وبيخش الحمام ويقفل الباب وبيعالج جروحه. بس فجأة بتحصل ثغرة في الباب بيدخل منها مروحية الجيش، لكنه بيرمي عليها فوطة ويكسرها ويضرب المروحية التانية بالنار فبتتراجع. وبيرمي المروحية والجنود في الجنيف يشد السفو، لكنهم لسه صاحيين وبيلعبوا. بالتالي بيولع السشوار ويرميه عليهم ويكهربهم ويموتوا. وبيقرر يريح شوية في الحمام لأنه حاسس فيه بالأمان. وبعد شوية بيلاقي رسالة تحت الباب مكتوب عليها سلم نفسك يا، وبيندهش من دهاء الجنود لكنه بيكتب لهم تبا لك. ولما بيروح علشان يحط رسالة بيكتشف ان هو كمين، وفي مدفعية واقفاله جاهزة للضرب وبتضرب فعلا وتعمل من الباب مصفى، وبالتالي لازم يهرب من الشباك. بس هيروح فين يا حسرة؟ شقته في الأدوار الأخيرة. بالتالي بيحاول يمشي على الحيط ويعبر للناحية التانية.
لكن فجأة مروحية بتصحى وتضرب عليه النار وبيحاولوا يكملوا ضرب لحد ما يقع، لكنه بيطلع المسدس ويضرب المروحية وتقع وتنفجر، وبيكمل ماشي على الحيط رغم الألم وبيوصل للبلكونة ويدخل شقته تاني، وبيلاقي الجنود بيحمسوا بعض لأن هدفهم موته ومستنيينه يرجع علشان يخلصوا المهمة. بالتالي بيفكر في خطة، حط بطوطة في البسين وشغلها علشان تجذب انتباههم عنه، وبيظهر لهم من ورا ويهاجمهم بطفاية الحريق. لكن عربية تانية بتظهر وبتلف حواليه بالآلي لكنه بولاعة وسبراي يولع فيها وانفجر، وبيولع في باقي الجنود، لكنه ما اكتفاش بده، جاب سكينة وفضل يقطع فيهم زي القوطة. لكن أثناء ما هو بيعمل كده وجاست تشيلينج وفرحان بيلاقي صاروخ انضرب عليه وبيفتكر المدفعية اللي سابها، وبيستنى الضباب ينقشع ويفاجئهم ويفرفرهم كلهم، وبيتأكد بنفسه من أعداد الضحايا ويقارنهم بأعداد الجنود اللي كانوا على الصندوق. ارتاح أخيرا بقى لما اتأكد إن خلاص مفيش حد تاني، وحطهم في الغسالة وشغل عليهم، وبيروح علشان يعمل استشفاء للجروح في حمام السباحة. لكن فجأة حاجة بتشرم ايده وبيكتشف ان هو محتاج يخيط الجرح ده، وبيخيطه على قد ما يقدر، وبيقرر خلاص يابا بصوا خدوا الشقة، ويسيب لهم الشقة كلها ويهرب. بس ما كانش يعرف ان في حاجة جوه الاسانسير، وفجأة النور بيلعب ولوحة الزراير بتبوظ علشان يتأكدوا ان هو ما يسيبش الاسانسير، وبيفتح الكشاف عشان يشوف مين اللي بيعمل كده بس مش شايف حد، وبيحس بالألم لانه بيتشرح وهو واقف، واخيرا بيشوفه جوه لوحة الزراير جندي كوماندو بيطلع بسرعة من فوق الاسانسير، وبيطلع لانشون وراه وينط على الاسانسير التاني اللي شغال بسرعة ويدخل جواه، وخلاص حس بالفرحة هربت منيهم. ما كانش يعرف ان الجندي مستخبي في جسمته، وبيطلع الجندي على بطنه ويطلق صرخة غضب ويبدأ يغز يعبه، وخلاص لانشون بيفرفر ومش قادر، وبيقرب منه الجندي الخارق علشان يخلصهم من بؤسه. لكن في آخر لحظة لانشون بيمسكه ويحط راسه عند الباب عشان يتقفل عليه الباب ويموت. لكن لانشون بيسمع صوت بيب بيب بيب، وبيكتشف ان في قنبلة في العروسة بتفرقع القنبلة وتقتله، والعروسة اللي خدها من هانز بدأت تتحرك، وبنكتشف ان الهدية المجانية كانت جندي كوماندو وقنبلة نووية حرارية، وتنتهي الحكاية. ده كان ملخص حلقة باتل جراوند من مسلسل نايت ميرز اند دريم سكيبس. هل عجبتكم الحلقة ولا لا؟ يا ريت تقولولي تحت في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو عشان نوصل لعدد اكبر من الناس. ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان ما يفوتكوش اي فيديو. ولو بتتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصفحة، وادعوا لاهلنا في غزة عسى ان تكون ساعة استجابة. بس ما تخلوش اي فيلم او اي فيديو يلهيكم عن الصلاة وعبادة ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام عليكم.